مرحبا، مثل ما وعدناكم رح نراجع اليوم مع بعض جهاز ابل ايفون 12 الجديد. تاريخ 15 اكتوبر اعلنت ابل عن 4 اجهزة هواتف جديدة اللي هي ايفون 12 وايفون 12 ميني، ايفون 12 برو وايفون 12 برو ماكس. شركة ابل بتاريخ 23 اكتوبر نزلت اول جهازين اللي هن ايفون 12 وايفون 12 برو، فيما راح يتم اطلاق التليفونين الباقيين اللي هن الايفون 12 ميني وايفون 12 برو ماكس بتاريخ 6 نوفمبر. راح نتابع مع بعض شوية فروقات، شو الجديد وشو الشغلات السلبية بالاجهزة. خلوكم معنا. راح نبدأ مع بعض بالتليفون الأول اللي هو ايفون 12 برو اللون الذهبي. خلونا نفتح الكرتون مع بعض. مثل ما احنا شايفين الكرتون بالحجم الصغير، لأنه مثل ما حكينا من قبل كرتون جاي فيها فقط التليفون اللي هو هاد. طبعا مبدلين له الستيكر للون الأبيض، والكتالوجات ووصلة الشحن، ما في لا سماعة ولا شاحن. هاي الخطوة أدت لتراجع كبير بأسهم أبل والقيمة السوقية لشركة أبل بما يعادل 82 مليار دولار. طبعا مثل ما احنا شايفين اللون الذهبي لون أنيق جدا، أطراف ذهبية، من الخلف بيجي ذهبي قريب للأبيض أو مثل ما بنسميه الحليبي. الألوان المتوفرة مثل ما حكينا من قبل اللون الأزرق، اللون الذهبي، اللون السيلفر واللون الأسود. الآيفونات مثل ما حكينا هن 4 موديلات اللي هن الايفون 12 والايفون 12 ميني جايه بالوان مت، بينما الايفونات اللي هي الايفون 12 برو والايفون 12 ماكس جايه بالوان لميعه. طبعا الالوان بالنسبه للايفون 12 والايفون 12 ميني هي اكثر كعدد. مثل ما بنعرف دائما في انتاج اللون الاحمر اللي هو الريد برودكت اللي بيرجع جزء من عائداته لدعم مرضى الايدز بافريقيا. المعالج اللي هو A14 واللي هو أسرع معالج بعالم الهواتف الذكية لليوم. الشبكة 5G، شبكة 5G اللي بتتيح لنا كمان لأول مرة استخدام الفيس تايم بصيغة HD، يعني حيكون عندنا صورة بدقة عالية جدا. طبعا برنامج الفيس تايم مو متوفر بكافة الدول، بس أغلب دول أوروبا وأمريكا تستخدمه بطريقة عالية جدا. الكاميرا بجهازين ايفون 12 برو وايفون 12 برو ماكس مزودة بمستشعر ليدر اللي بيقرأ كل تفاصيل الصورة بطريقة نقطية ليعطينا جودة أول مرة نحصل عليها بهي الطريقة، تعطينا صورة صافية جدا مثل صورة البنت اللي شايفينها. كمان بيدعم التصوير الليلي بالإضاءة المنخفضة جدا. الدولة الوحيدة اللي مستثنينها من موضوع الشاحن والسماعة اللي هي فرنسا، لأنه فيها قانون وأي شركة أو محل أو شركة تجزئة بتبيع هاتف بدون سماعة تاخد غرامة مقدارها 70,000 يورو. لهيك منلاحظ أنه التليفونات اللي راحت على فرنسا جاية ببوكسين مختلفين، واحد فيه التليفون وواحد فيه السماعة. التليفون الثاني اللي رح نفتحه مع بعض اللي هو كمان ايفون 12 برو بس اللون الأزرق. مثل ما احنا شايفين نفس البوكس، اللون الأزرق جاي مت من الخلف، لميع من الأطراف. حجم الشاشة مقارنة بالتليفونات الثانية شاشة ممتدة على كامل الجهاز، فالشكل أحلى. طبعا التصميم هذا بذكرنا بهواتف ايفون 4 وايفون 5 بالزوايا الحادة الجديدة. الكاميرا ما عليها أي تعديل بالشكل، إنما التعديل كان بالأداء، يعني ارتفعت دقة الشاشة، ارتفع أداء الفلاش، وارتفع الريزولوشن تبع الصورة. شكرا لكم على المتابعة، لا تنسونا من اللايك والشير والسبسكرايب، وإذا عندكم أي أسئلة يا ريت تذكرونا إياها بالتعليقات. استنونا بالفيديوهات الجاية.